ديكرنس. معانا الزميل محمود خالد ديكرنس كان في ضيافة كهرباء طلخة. المراسل محمود خالد ومعه محمد العربي ومعه الزميل العربي الأشموني والمصور صلاح الزغبي. محمود خالد العربي الأشموني صلاح الزغبي في مباراة أدارها ياسر فوزي حكم ساحة، واحمد عيسى مساعد اول، وعلي طلبه مساعد ثاني، وماجد السنباطي حكما رابعا. المباراه انتهت بالتعادل بهدف لكل فريق. احرز حسين اسماعيل هدف التقدم لكهرباء طلخه في الدقيقه 21 من الشوط الاول، ثم تعادل محمود عطيه في الدقيقه 24 من الشوط الثاني لديكرنس. محمود خالد ومعه التفاصيل. شايف الدمراوي ومعاه حماده فاروق واحمد سيد. الدمراوي على ايمن قريب وجوه جول، جوه الجول، والهدف الاول المفاجئ المباغت يحرزه كهرباء طلخه في مرمى عمرو عيد اللي واقف يتفرج على الكوره في غفله. محمد ابراهيم للدشه، الدشه عايز يلعب الاوفر، لعبها الاوفر عكسيه على طول عطيه، عطيه يا ولد على الكوره، الله على الاثاره، الله على الجول، الله على المتعه، وهاتها من الشبكه يا مصطفى يا حموده. شكرا للزميل عبد الناصر زيدان وضيوفه الكرام، ومعنا في هذا اللقاء الكابتن طه عبد الجليل المدير الفني لفريق كهرباء طلخه. كابتن طه عبد الجليل، اولا بنرحب بك على قناه القاهره وبرنامج كره بلدنا. اهلا وسهلا بكم، كل سنه وانتم طيبين، وسلامنا للاعلام المتميز الكابتن عبد الناصر اللي دايما مهتم بالمظالم فعلا، لان احنا مظالم. لو ان النهارده لو في شيء من العدل قبل ما حضرتك تدخل في تفاصيل المباراه، يعني برك ميه واقفه الفريقين في الشوط الثاني، واعتقد حتى يعني احنا كنا قريبين، وكان لو في شويه توفيق من عند ربنا كان ممكن نطلع بالمباراه، لكن في الاخر انا شايف ان احنا اتظلمنا ان لعبنا المباراه دي في نفس الظروف ديت وفي الجو ده وبطبيعه الارض بتاعتنا اللي هي الارض يعني فيها شربه كتيره، معطله كره ومعطله اتجاهاتها، لكن قدر الله ما شاء فعل. الحمد لله على كل شيء، قدر الله ما شاء فعل. احنا كنا كاسبين 1-0 لحد الدقيقه 35، بس انت شايف حضرتك الجو عامل ازاي، والحمد لله على كل شيء، وربنا يكرمنا في اللي جاي، وان شاء الله اللي جاي احسن باذن الله، وربنا يكرمنا ان شاء الله. بشكر اللاعيبه كلها النهارده، يعني ماتشين في ماتش، يعني الحكم مش عارف ليه اصر ان هو يلعب الماتش النهارده في حين ان في بيرك ميه في قلب الملعب وفي سيول حصلت، ومع ذلك اصر الحكم ان هو يكمل الماتش، ولكن الحمد لله يعني البونت مش وحش في ظل الظروف دي. المباراه طبعا احنا لسه في بدايه موسم، مش الحكم ما يقدرش يلغي المباراه كده بسهوله زي ما الناس هو لما بدا المباراه كانت الملعب كويس جدا، وكانت ما فيش مشكله في الملعب، ما فيش ميه، الامطار نزلت في الشوط الثاني في نهايه الشوط الثاني، وهو بصراحه انا بحيي الحكم اللي هو قدر يستحمل الاخر 10 دقائق دولت وكمل المباراه في ظل الجو اللي مش كويس ده. الجو كده اصلا على مستوى مصر كله في مباريات كتيره اتاجلت، هو كان من السهل اللي هو اتاجل. محمد ابراهيم لاعب فريق ديكرنس، اولا بنقول لك مبروك النقطه النهارده في وسط الاجواء دي. النهارده ارضيه الملعب اثرت عليكم بشكل كبير يا كابتن. اكيد الحمد لله على البونت في الاول، كنا جايين على 3 بونت، بس طبعا زي ما حضرتك شفت ارضيه الملعب كانت سيئه للغايه والجو كان صعب جدا، بس الحمد لله في ظل الظروف ديت قدرنا نطلع ببونت، وان شاء الله نركزوا في اللي جاي، وان شاء الله زي ما احنا وعدناكم ووعدنا جمهور نادي ديكرنس اللي احنا ان شاء الله نعمله السنه دي حاجه باذن الله ونفرحوا الناس كلها باذن الله. الحمد لله على التعادل، بنلعب فريق كويس، فريق محترم. النهارده طبعا اجواء صعبه جدا جدا، حتى كان قبل الماتش كان في حاله كده ان الحكم كان بيقول ممكن يلغي الماتش او نلعب، ولكن هو في القرار الاخير قراره هو قرر ان المباراه تتلعب في ظروف سيئه جدا وارضيه الملعب سيئه جدا جدا. النهارده الحمد لله بشكر لعيبتي، لعيبه رجاله جدا، وبقول لهم مبروك التعادل، ولكن احنا في الشوط الثاني كنا عاوزين نجيب ال3 بونت ونرجع فرحانين بيه ونبقى في اول مجموعه، ولكن قدر الله ما شاء فعل، وان شاء الله في المباراه القادمه بنوعد الناس ان احنا نأدي افضل من كده. وسط اجواء ممطره وارض مبتله اقتنص فريق ديكرنس نقطه التعادل من مضيفه فريق كهرباء طلخه. من ملعب كهرباء طلخه الرياضي، محمود خالد، التلفزيون المصري، قناه القاهره، برنامج كره بلدنا.